بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا فيديو خفيف راح يعلمنا بعض الأمور متعلقة بيونت 6 و 7. طبعا هذا الفورم اللي راح نشوفه هو اللي راح نطبقه. راح نشوف شلون نستخدم الأكشن ليسنر، شلون نستخدم الأكشن ليسنر بإضافة بوتون تغيير اللون إلى JPanel. راح نشوف شلون وقت اللي نسوي كليك أو بريس وكليك وريليز إلى في فورم، يعني باستخدام الماوس ليسنر الأكشن ليسنر، وإضافة هذه لين يعني ديزايننج بارت مال يونت 6 وكودينج بارت مال اليونت 7. إن شاء الله يكون درس خفيف ومفيد. ويلا بسم الله نبدأ نشوف شلون راح نطبق الجي اي اللي تونا شفناها. طبعا أول شي راح نسوي كلاس، خلينا نسميه جي اي. طبعا في بداية الموضوع في عندنا بعض الامبورتس اللايبراري لازم نجيبها وهي جدا ضرورية. import javax.swing عشان نجيب كل الباكجز الموجودة داخل السوينج. وعندنا java.awt. وعندنا آخر import نحتاجه import java.awt. شوف event عندنا واحدة بأول حرف اللي هو upper case وبس، احنا اللي راح نحتاجها اللي هي أول حرف lower case ونحط لي asterisk. هذا اللايبراري طبعا عشان نسوي الايفنتس الاكشن اللي راح تشغل لنا الفورم. طبعا كل الشغل اللي عندنا الكومبوننت اضافتهم كل شيء في البرنامج راح يكون داخل كونستراكتر، فنسوي لنا كونستراكتر زيرو ارجيومنت طبعا، وكل شيء راح يكون داخل كونستراكتر. حسب ما شفنا احنا في الفورم اللي كانت عندنا، في عندنا المحتويات نحتاج في البداية ان نسويهم، بس قبل ما نسويهم خلنا نحط اللي هو الفورم مالتنا. ففي خطوات رئيسية، تقريبا 3 خطوات رئيسية لازم نسويها في كل فورم. اول خطوة لازم نسوي extends الى الجي فريم، لازم نسوي extends للجي فريم عشان نستخدم كل الكومبوننت. بعدين نجي نقول له setTitle، نقول له مثلا نسميه مثلا GUI Tester. راح نسوي تست الى الجي اي. وبعدين نقول له setSize، خلنا نقول السايز راح يكون يعني 300 او 350 مع 400. وعندنا خلاص خلنا نشيك الحين. ما اشتغل. ليش ما اشتغل البرنامج؟ لانه ما عندنا مين ميثود. يعني احنا الكونستراكتور سوينا كل شيء بس ما عندنا مين ميثود تشغل هذا البرنامج. فخلنا نسوي مين ميثود. ناخذ اوبجكت من الكلاس نفسه GUI G equal new GUI، نقول له G دوت في ميثود رئيسية الا وهي set visible، بدونها ما راح يشتغل لنا البرنامج نهائيا. فهذا كل اللي سويناه الحين. GUI Tester هذا اللي هو setTitle وsetSize، احنا حددنا السايز. عندنا شغلة مو حلوة صارت عندنا، ان البرنامج لا زال شغال. فعشان مو كل مرة نقعد نبنده من هني في ستيتمنت لازم نحفظها وتجي بشكل مهم في الامتحانات او تجي بشكل مستمر يعني في الامتحانات، اللي هي setDefaultCloseOperation exit on close. هذه الستيتمنت نحفظها مثل ما هي ثابتة وما فيها أي تغيير. setDefaultCloseOperation exit on close and error reference. اوكي، بس هذه تكون في وين؟ هذه تكون في الكونستراكتر. هذه الميثود تكون في الكونستراكتر. الحين خلينا نشوف نسوي run again. مجرد ما نسوي close build successfully. الحين انصك عندنا اللي هو الفريم اللي سويناه انصك. فالحين خلينا نشوف شنو اللي راح نحتاجهم الكومبوننت اللي راح يكونون داخل الفريم مالنا. فعندنا بعض البوتونز برايفت j
جي بutton، عندنا اللي هو البوتون اللي بتسوي لنا ريد، وعندنا البوتون اللي بتسوي لنا بلو، وعندنا البوتون اللي بتسوي لنا جرين، واخيرا عندنا البوتون اللي بتسوي لنا اد، بتسوي اد الى الاسم. وعندنا نحتاج تو ليبل برايفت جي ليبل ليبل 1، او خلينا نسميه ليبل نيم، وخلينا نسميه ليبل ريزلت. اوكي، وعندنا بعد تكست فيلد جي تكست فيلد، خلنا نسميه تكست نيم تكست نيم. وراح نحتاج 3 جي بانل. جي بانل هو طبعا عبارة عن كونتينر مصغر. جي بانل خلنا نسميه بان 1 او بان 2 وبان 3. هذين الجي بانل اللي عندنا. وفي الاخير او الاهم شيء اللي راح نضيف فيه كل شيء اللي هو الكونتينر private container، خلنا نسميه سي. تمام، الحين احنا عرفنا كل الكومبوننت اللي راح نحتاجها، بس الحين راح نحتاج نسوي لها initializing، وراح نبدأ بواحدة واحدة. فعندنا اللي هو button r equal new JButton، نخلي داخلها مثلا red. عندنا بعدين البوتون اللي هو b، خليهم مثل الشكل هم، button b equal، طبعا كلهم بيكونوا نفس الشيء new button، بس نغير الكابشن مالتهم blue. اوكي، وعندنا اللي هو البوتون green equal new، خلينا نقول green. وعندنا البوتون add equal new JButton، وهني طبعا داخل يكون خلينا نقول add new. اوكي، بوتون add سميناها شلون احنا؟ بوتون، نعدل هذه بوتون add. تمام، الحين عرفنا كل البوتونز اللي عندنا. خلينا نروح الى الليبلز. label name equal new JLabel، وداخله نقول له name. عندنا الليبل. طب احنا قاعدين حاليا نعرف كل الكومبوننت الموجود عندنا، ونحط داخلهم الكلام او الكابشن المطلوب في الفريم. نقول result. حلو، فحاليا سوينا الليبلز. عندنا التكست فيلد. طبعا التكست فيلد من الشغلات المهمة اللي تجي في الامتحان، ان انت عندك كم كونستراكتور. طبعا عندك 4 كونستراكتورات في الجي تكست فيلد، لكن احنا راح نحتاج او راح نستخدم مجرد اللي يحط لنا السايز. بان 1 equal new JPanel خلينا ناخذ كوبي من هذه، نقول له بان 2 equal new JLabel. طبعا هنا في equal واحدة. وعندنا آخر شيء بان 3 equal new بان 3. تمام، حاليا خلصنا يعني الكرييشن مالهم. بس في شغلة مهمة جدا، احنا ما نقدر نضيف اي كومبوننت في الفريم الا اول نحتاج، يعني هذا اللي داخل مساحة هني راح نحتاج نجيبها نحطها في الكونتينر. يعني في مساحة هني هذا الرصاصي نحتاج نعرف وين موجود هو. فهذه العملية تم عن طريق نقول له سي اللي هو الكونتينر getContentPane. حاليا اوكي صار عندنا الكونتينر وموجود فيه بالضبط احنا وين راح نضيف الكومبوننت. طبعا الديفولت الى الكونتينر اللاي اوت مال الكونتينر هو البوردر لاي اوت، ولكن احنا هني راح نحتاج لجريد لاي اوت. فنقول له c.setLayout، نقول له new
grid layout ياخذ الروز بعدين الكولومز، فاحنا عندنا 3 روز 1 كولوم. سوينا الستايل. طبعا الحين راح نحتاج نضيف الجي بانل داخل الكونتينر، او نضيف الكومبوننت داخل البانلز بعدين نضيف البانلز داخل الكونتينر. فخلنا نضيفهم. عندنا اللي هو pane1 دوت اد، لان طبعا راح نضيف فيها اكثر من كومبوننت. خلنا نكرر هذه العملية تقريبا 2 3 4 5 6 تقريبا 6 مرات. بنضيف فيها اول شيء عشان يكون الترتيب متناسق، نضيف فيها الليبل عشان يكون الليبل في البداية، بعدين نضيف فيها التكست فيلد، بعدين نضيف فيها البوتون اللي يقول اد، بوتون الاد، بعدين نضيف الالوان كلها. نضيف الالوان اللي راح نحتاجها. خلاص اضفناهم. الحين نضيف البانلز داخل الكونتينر. c.add نقول له pan1. تمام. الحين لو جينا سوينا له run اضافهم الينا، ولكن احنا نحتاج يكون شوي ارتب، فنحتاج نصغره بعد شوي، يعني بيكون ارتب بهذه الطريقة او بيكون ارتب. فخلنا نصغر السايز من 350 خلنا نسميه 300. نقول له run. حلو. الحين ارتب add red blue and green. حلو. نحتاج نضيف باقي البانلز اللي سويناهم، اللي هو pane2 و c دوت. طبعا هم فاضيين حاليا، ولكن راح نضيف فيهم الاكشن بعدين. فخلاص حاليا ضفنا كل البانلز الموجودة. الحين نقدر نبدي نسوي الامبلمنتيشن. طبعا لو سوينا لي ران هني طبعا فاضيين، ولكن هم موجود فيهم JPanel فاضيين. اول شيء راح نسويه، راح نسوي implements. طبعا نسوي implements، ما نسوي extend، لان اولا ما يصير نسوي اكثر من extend الى كلاس واحد. والشغلة الثانية ان نقدر نسوي implements الى ActionListener اللي هو انترفيس، يعني نسوي extend واحد و implements اكثر من واحد. implements ActionListener عطاني error هني. شنو يقول error؟ يقول GUI is not abstract and does not override abstract method action performed action event in ActionListener. الActionListener انترفيس، وهذا الانترفيس في ميثود واحدة اسمها action performed. راح البرنامج يضل يعطيني ايرور الا اول اني اسوي implement الى الميثود الموجودة داخل هذا الانترفيس. فاجي خارج الكونستراكتور واقول له public void action performed action event. خلنا نسميه AE. شوف مجرد ما سويته حتى لو كانت فاضية قال لك اوكي خلاص، انت مجرد ما سويت لها implement حتى لو كانت فاضية هذا بالنسبة لي مو مهم. المهم انك تسوي implement الى الميثود اللي موجودة داخل اي انترفيس. الاكشن ايفنت هذه الايفنت المخصصة الى البوتون. فلكن الحين احنا راح نحتاج نعرف، يعني اذا ضغطت انا على الاد راح يضيف الاسم الموجود يعني لهني. خلينا نشوف. اذا ضغطت انا على البوتون اللي اسمه اد راح يضيف اللي هو الاسم الموجود في الليبل، موجود في التكست فيد في الليبل اللي موجود في البين 3. طبعا الليبل ما ضفناه، الحين راح نضيفه. ولين ضربت ريد يغير لون البين 2 الى ريد، وهني الى بلو، وجرين الى جرين. فاولا خلينا نضيف اللي هو pan2 دوت add، نضيف اللي هو lblResult. نسوي له run. اوكي نرجع run. حاليا ضافها لنا، بس احنا بعد عندنا خطأ عفوا في بين 3.
ايوه تمام. طبعا مثل ما قلنا الديفولت لاي اوت الى الكونتينر هو البوردر لاي اوت، والديفولت لاي اوت الى البانلز هو الجي بانلز عفوا هو الفلو لاي اوت، فضافها هني في البداية وهي ريسبونس ويا الفريم، كل ما كبرت او صغرت راح تتغير مكانها. فلو لاي اوت طبعا هو الانسيابي. خلنا نشوف حاليا نضيف. طبعا الحين وقت اللي نسوي كليك نحتاج نقول له اف اي دوت جيت سورس ايكوال مثلا خلنا نقول له بوتون اد يعني بوتون اد. هذه العملية راح تقول له اذا في كليك صار، الحين صار في كليك، صار على وينه؟ صار على البوتن اللي اسمها اد. هني شنو تسوي لي؟ هني تسوي لي تقول لي اللي هو الليبل ريزلت دوت set text، يسوي الست تكست عن طريق شنو؟ التكست txtName دوت get text. حاليا راح يسوي يسوي set الى التكست في الليبل عن طريق الجيت من التكست فيلد، يعني ياخذ شنو موجود في التكست فيلد ويسوي له set في الليبل. هذه اول عملية. ثاني عملية خلينا نقول له if ae dot get source equal البوتون اللي سميناها red. شنو تسوي هني؟ هني نقول له ان البين 2 dot set background، وقلنا احنا نبغيه اي لون؟ قلنا نبغيه الريد. طبعا الريد ما تكون بهالطريقة، الريد اما كلهم سمول اما كلهم يكون يعني كابس كبار. اف اي اي دوت شنو؟ نفس الشي طبعا get source equal بوتون، خلينا نقول الجرين، البوتون الجرين اذا كان جرين يعني نفس العملية هني ما راح يتغير شي، جرين بعد نفس الشي الى اخر شي اف اللي هو الجرين البلو، عندنا بلو. فحاليا خلصنا الى كل شيء، الى الاد الى البوتون الى الجرين الى البلو. لو سوينا له رن وقلنا اد قلنا ريد قلنا بلو قلنا جرين ما راح يشتغل بكل تأكيد، لان في خطوة مهمة جدا احنا نسيناها. شنو هي الخطوة اللي يعني مهمة جدا ومجرد ما تنساها مثل ما تشوفون ما راح يشتغل البرنامج؟ هي اضافة هذا الليسنر داخل البوتون. يعني البوتون حاليا ما تدري متى يتغير او شنو الاكشن المطلوب منها الا اذا ضفت لها الاكشن ليسنر. فانت راح تقول له البوتون add action listener، بما ان احنا سوينا لها implements في الكلاس الرئيسي فراح نقول له this. وهني 2 3 4 بوتون عندنا، راح نقول له بوتون R بوتون جرين وبوتون بلو. والحين 100% راح يشتغل. لو قلنا له مثلا الاسم خلينا نقول حسين، قلنا له اد غيره، لو قلنا له ريد سوى ريد، لو قلنا له بلو سوى بلو، ولو قلنا له جرين سوى جرين. العملية جدا بسيطة وما فيها اي تعقيد. الحين اخر شيء راح نسويه راح نضيف، الحين ضفنا الاكشن ليسنر. طبعا الاكشن ليسنر خاص بالبوتونز. راح نضيف اخر شيء اللي هو الماوس ليسنر. يعني الحين وقت اللي نسوي كليك، مثلا نسوي كليك في اي مكان فاضي هني ما راح يسوي اي شيء. وقت اللي نسوي بريس يعني نضغط مدة، وقت اللي نسوي ريليز، وقت اللي نسوي اكزit ما راح يسوي اي شيء. فخلنا نضيف او نشوف شلون راح نضيف الماوس ليسنر. طبعا راح نسوي اللي هو برايفت كلاس برايفت، خلنا نسميه مثلا برايفت كلاس
نسميه ماوس، ايوه ماوس ال، اختصار خلينا نقول له ماوس ليسنر، ماوس ال نسميه. هذا كلاس. انزين الكلاس احنا محتاجين شنو نسوي فيه؟ محتاجين داخله نخلي الاكشن مال الماوس، فاحنا محتاجين نسوي عندنا خيارين، اما نقول له implement mouse، عفوا ماوس listener، عندنا اما نقول له implement mouse listener، وفي هذه الحالة راح يعطيني ايرور يقول انه لا الماوس كلاس اللي سويت له implement انت سويت حق الانترفيس اللي اسمها ماوس listener، وفي هذه الحالة لازم تسوي implement الى كل الابستراكت كلاس اللي هو ماوس كليك، ماوس بريس، ماوس ريليس، ماوس انتر، ماوس اكزit. احنا طبعا ما راح نحتاجهم كلهم، احنا راح نطبق على بعضهم. فلو قلنا مثلا احنا محتاجين الكليك والبريس والريليز، فلنجينا ومسحنا هذولين راح يرجع الايرور، لانه يقول لك ما دام انت سويت امبلمنت الى الانترفيس انت مجبور انك تسوي امبلمنتيشن الى كل الكلاسات اللي عندك. ففي هذه الحالة في خيار ثاني، وهذا الخيار طبعا ما في اي مشكلة، وهو نسوي extends الى الماوس ادابتر. الماوس ادابتر يسوي نفس العملية بالضبط، ولكن الفرق يعني ان هني اقدر اسوي امبلمنت الى فقط الميثود اللي احتاجها في البرنامج اللي عندي. فهني خلينا نقول مثل ما اخترنا محتاجين public void mouse clicked mouse clicks، طبعا داخله يكون mouse event، خلينا نقول له ME مثلا. طبعا هني لو نشوف ان هذه override notation قاعد يقول، فهذه الميثود الحين صار لها override، وطبعا هني مجرد يعطيك اللي هو ان الكلاس احنا ما استخدمناه، ولكن ما في اي مشكلة في هذا العملية. فاحنا بنقول له وقت اللي نسوي كليك عم بنحدد بعدين في وين يكون الكليك. وقت اللي نسوي كليك ابغي يغير الليبل نيم، او خلينا نقول ليبل ريزلت دوت set text، يخلي داخله مثلا clicked اوكي. فهذا اللي راح يسويه وقت اللي سكله. فخلنا بعد نجيب مثل ثانية public void، خلينا نقول له mouse pressed، وقت اللي يسوي pressed طبعا نفس الشيء هذه تاخذ mouse event، خلينا نقول له وقت اللي يصير event نفس الشيء كذلك نقول له هني لكن pressed. زين خلينا نشوف اخر شيء الريليز اخر شيء اللي هي public void mouse release، نفس الشيء نقول له طبعا mouse event ME. طبعا هني عندي ايرور، يعني الام لازم تكون كابيتال لتر. اوكي الحين خلصنا. هني نفس الشيء بنروح نقول له الماوس ايفنت، راح نقول له هني released. حلو. الحين لو سوينا لي رن، سوينا كليك في اي مكان ما راح يصير اي شيء، لان في نقطة مهمة نسيناها مرة ثانية، الا وهي اضافة الليسنر الى المكان اللي احنا نبغي يعني كاتش، يعني يسمع مكان يعني يستوعب اول ما يصير كليك هو يصيد الكليك ويسوي الاكشن. فنجي هني خلينا نقول احنا بنضيف الاكشن في ال pan2 دوت اد. هم من ساعة ضفنا اكشن listener، الحين بنضيف mouse listener. من ساعة قلنا له this وقبل this،
او مو حنشوف هنا اعطاني ايرور، يقول لك ان الجي اي cannot be converted to MouseListener، لان احنا هني عندنا كان مسوين الامبلمنت الى الكلاس نفسه فكنا ليدس، لكن هني ما يصير نقول ليدس، هني لازم نقول له نيو واسم الكلاس MouseListener، نيو MouseListener. وهذه العملية راح الايرور، خلينا نشوف الحين لو قلنا له انت كليك كليك، هذه الكليك صار كليك، الحين اذا ضغطت مدة انا الحين قاعد يصير لي بريس صار ريليز، كليك واحدة سريعة اجودها مدة بريس واشيل ايدي بعد ما احرك طبعا ريليز، يعني كليك مدة واشيل ايدي ما راح يطلع لي ريليز، لكن كليك احرك الماوس اشيل ايدي ريليز، يعني كأني مثلا اخذت شي من هني وديته هني وهديته هني يصير ريليز. طبعا ما راح يفرق اي شي، كليك ريليز. خلينا نشوف اذا قلنا له حسين اد كليك بريست عفوا ريليز وهذه كليك. وبهذه الطريقة ضفنا الاكشن ليسنر، وهذه كانت اخر تطبيق عندنا الى هذا الفورم. الى هني طبعا اكون خلصت الدرس، اتمنى انكم استفدتون من التطبيق، يعني تطبيق مفيد في بعض الامور المهمة. نقطة رئيسية ومهمة، لازم تواصل تسوي براكتس على كل الكومبوننت اللي اخذناها واللي ما اخذناها، مثل الراديو بوتون، التشيك بوكسز، الليست، الكومبو بوكس، حاول تطبق عليهم كلهم تشوف شنو المثل الموجودين اياهم. حاول تجرب شلون تسوي الانر كلاس، شلون تسوي الاكستنز، ومتى تسوي اكستنز ومتى تسوي امبلمنتس. تشيك تسوي امبلمنتس من انر كلاس، تسوي امبلمنتس من الكلاس نفسه الرئيسي. هذه التطبيقات كلها راح تساعدك اكثر في فهم ويعني ممارسة هذه التطبيقات، راح تخليك يعني متعود اكثر على تطبيقات او على كتابة اي كود على اي فورم على اي مشكلة تصادفك، وراح يكون عندك الموضوع جدا سهل. هذا الكود طبعا راح يكون موجود في تحت في الديسكريبشن، اي احد يحتاجه ممكن ينزله. واتمنى انكم استفدتون. اي احد عنده اي ملاحظة اي سؤال، قسم التعليقات تحت مفتوح، وان شاء الله تكونوا استفدتون. شكرا على المتابعة، ونلتقيكم ان شاء الله في دروس قادمة. مع السلامة.